نهار تنوضي وانت ديري في الشغل، وانت تسيقي، وانت طيبي، وانت تعطي. يما العزيزة طلي عليا، ماشي هذا هو المستقبل اللي كنت باغية. كيف احوالكم يا اخوة العرب والقبائل؟ تعال الى هنا، ضويلي ضويلي ديك الكماله اللي ما بغاتش تضوع. ايوه ايوه كده. كنت شوفوا عواجبي يا درا كاش جديد عليا. والله j'étais très très contente. أقدم تحياتي لأمي وأبي وإخواتي. Papa papa la botte, excusez-moi. أنا je suis une bombe. Je vais vous le dire directement comme ça ما نهضروش بزاف. وقال لك أنا je suis une déesse grecque. اللي عجبو الحال اللهم بارك، صلي وسلم على رسول الله، واللي ما عجبوش الحال يتناك الى القلب بعدك اللي نيكو. La jalousie fait maigrir. Alors, ne soyez pas jalouse. ناصر اتسخكنك ناصر من بعد متعوض متسيولخ ta robe est magnifique, elle te va à merveille. هذه جاتني cadeau من عند la maman تاع 21 اكتوبر. والله خدمة روعه. ها. الله يخلي لي الفلتر ان شاء الله يا ربي. الحب الحب ما نسخس لي فليدي ça va راني مع الدار ماشي غير راجلي راه متكسل مبرطح تقول حوته. قلت له البارح قلت له راك حوته. شكرا merci, arrêtez de dire que je suis trop belle, je vais rougir. Bonsoir Rebecca, comment va ton mari? Ça va. نيفك معوج. تيا ساعدك معوج. انا جيت قلت لك ساعدك معوج. Merci, merci, merci. Merci, Freckle Face. Les origines تاعك. الساثة مغرى نزهو مرة. ما عنديش les origines. أنا مقطوعة من شجرة. أنا كي النجمة. Je suis une étoile. أنا made in space. أو مسكين الله يش. والله راه مبرطح تقول dauphin. أني قلتها له، قلت له هذاك السرير ولا كي l'aquarium وانت حوته في الوسط. أنا اللي كنت باغي نشري l'aquarium بطلت. عندي حوته في الدار وغير مكسل. ما شاء الله عليك. أنا نسكن هون في فرنسا. مرحبا. ماشي في داري يا مرحبا، يعني مرحبا بك. مرحبا بك ما في داري يا اختي، نضحك معاك برك. انا نكره الضياف، لا اله الا الله محمد رسول الله. حطي لهم دلقي لهم وقعدي معاهم، ما تحزقيش tranquille، ديري هاك. ما انت الدم طالع لك للمخ، ديري هاك. واش تاكلوا انت في قلبك؟ تاكلوا السفوج قرون وعوج، تاكلوا السبول وعام وانت يا تبول، تاكل الراجل محيلك مصارينك وانت راكي هاك. تاكلوا كلوا كلوا تاكلوا راسكم ان شاء الله. وقتاش تروحوا؟ راح الحال ال couvre-feu. ولا غير كاع vous êtes comme moi, arrêtez de faire les hypocrites. Ouais. Allez, faites vite, faites vite, دوك يخلصوا les transports. يحكموكم la police يقطعوكم، ديروا من الدراما. بنينه الماكلة، تاكلي الراجل ان شاء الله. بنينه، كولي كولي اختي بصحتك، والله درتها لك من قلبي وراسي، ما قلبي ما تحط فيه. انا اكره الضياف، نحب صحاباتي يجيو لعندي، ما دوك العرضيات. لا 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 والله je rigole. Y a des gens je suis contente كيما دركا الايامات هادو parce que je l'ai oublié. او جاي لعندي mon frère حمزة و sa femme، نحطهم فوق راسي ثاني تسمع تقول كان معني عليها يا يما سيخ في قبابه في اللمايل، سيخ فوق الريو ما يما تروح تفك، سيخ فوق الريو نك ما. Je n'aime pas les invités non plus, merci. انا نصيرة نسكن في هولندا، راني حابة نشوفك. هولندا باغي الحدود مسكرة حبي. Confinement. ديما هنا. واش دايرة العشاء مازال؟ اختي راه 6 تاع العشيه. واش les invités tu les expédies DHL؟ اويلي انا DH نعيط la police. Allô la police. يوسف، يوسف 97 31، بغيت نطلب منك سمح الباب parce que hier قلت لك كلام ماهوش مليح على الوالدة تاعك، ربي يرحمها. Ça m'a touchée et j'ai bien خدمت لي في راسي. انا من نوع من الناس ما نحبش نظلم الناس، فهمتني؟ قلت لك كلام بالك وجعك في قلبك parce que الوالدة تاعك ربي يرحمها. انا جد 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 اسفه، راني حشمانه بروحي، وان شاء الله تسمح لي من قلبك parce que والله غاضتني في قلبي، اقسم بالله. انت اللي سبيتني الاول على كل حال، ولكن ما لازمش عليا نجبد. ماشي سبيتني، قلت مليح البنات تعطوهم طرايح، كلاني قلبي سخنت هذيك دقيقه. نتمنى انك خويا العزيز تسمح لي parce que راك خويا ولد بلادي، ويماك ما عنده ما داني ليها، وفمي يسمح لي. Voilà، كيما ما نحبش على روحي ما نحبش على الناس، هذه هي. شهلة بالخهلة بالكحلة، ما نحبش ندير les dédicaces حبي. نقول لك علاش ما نديرش les dédicaces، لانني لست مطربة كباري. دليل الحب مانيش مطربة كباري، ما نغنيش في les clubs. Dédicace هذه تاع الكباريات، تبرحي وهو يقول لك في خاطر. انا اختي ما نبرح ما نقول في خاطر. OK يا خلايا على القندوره تسخن. Voilà الحجبان جاو كيهبلوا والله. هذه ايرانية اصلا، هذه اصلها ايراني تركي، ما هي ايرانية الاصل. Voilà، وعشت في تركيا tout. دير لكم واحد الحواجب، شتو الايرانيين هاربين. Bonjour الحب. Voilà، لا لا لازم نطلب السماح. انا شكون باش ما نطلبش السماح؟ Je t'ai fait une demande, je peux monter, je t'aime trop. واه ريبيكا تكره انا نكره ال dédicace. انا كي يقول لي ما كانش live photo شوفي فينا يا حوته. كي يقول لي واحد ليش علاش تقول هاد الهضرة الحلوة؟ انا حوته، واه انا حوته، انا عروس البحر، يعني تشذي هيك. واه تقوليش هاد الهضرة المليحه، حرام يا خويا. احساسي، شعوري، تملقي. يا اوه انا حوته. واه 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 شنو تو انا حوته؟ انا سردينه ولا عرس البحر؟ ولا قصدك الحوت الابيض؟ انت قصدك الحوت الابيض ولا حوته تاع؟ الا قصدك الحوت الابيض روح الله ينعل الراسه تاعك، الحوت la baleine. ولا قصدك excusez-moi، واه excusez-moi je suis contente، انا سعيدة، انا كي تتشكروني تنفتح قد كده. T'es un requin، روح الله ينعل والديك. هذا وين كنت زعفانه، هو قال لي حوته وانا بردني glaçon بارد. واه On a fait la même couleur du vernis. Boyamali mon amour. تشبه اللي مثلت فاتون في مسلسل الحرباية. دوك نشوفها كون نلقاها ماشي شابه نخرع عليك. فتون مسلسل الحرباية. تبنا إلى الله، هذيك معليش نحبها. واه، هذه توانسه، توانسة توانسه، تهضري معايا تقول لك واه واه واه، مع la voix تاعنا تقول ديليا واه، تعرفوها هذيك التركية؟ ولا لقيت ريبيكا في تركيا، ولا غير تقول انا و la voix تاعها كيما انا. هاي هذه نوري لكم لقطات، نوري لكم لقطات. واه شنو؟ ما تقلقنيش، ما تعصبنيش، بالحق قولوا والله ما تشبه لي. و la voix تاعها كيما تاعي، وشوية مسخنة نظيفة. Çok güzelim be. 10 saniyede aşağı inersem hayatımın aşkını bulayım. Amin. Bayağı yakışıklısın. Ben gideyim. Olur. Oldu. Görüşürüz. Peki. Aşık oldum be. Oh Esmer. هذه انا بصح في تركيا، هذه الديفا تاعهم هما. واه روح يا بنت الناس كي مريضه، الله يسلط عليك المرضى اختي. انتي يا باباك ويماك وولادك الا كاينين، وإلا عندك راجل يتقطعوا رجليه. ها شو رايك؟ تيزل عليها. Bonsoir ma sœur. أنا الجمال. أنا تلو المشاعر هكا طالعين. أنا الحمام، la beauté. Voilà. أنا حاجة واو بزاف بزاف. C'est trop. أنا الغزال، أنا عود القرفة. النعناع. أنا ما شاء الله. درتي حواجبك دوك ربي يدخلك لنا. ربي يعني ما عنده حتى شغل، ربي ما عنده حتى شغل، قاعد يعز غير في حواجب ريبيكا. انا la beauté. اني باغي نخرج لكم التليفون. واش دخل درك؟ احنا نتمنيكم ضحك. واش دخل ربي في الوسط؟ لا علاه القرقاع. قلت له القرقاع لا واي، لماذا؟ Pourquoi؟ خرا والله. شعل على قسامك قرو إلا مت انتي السبة. هي ما هي شابه، راجلها ما هو شباب، وولادها حاشا ما فيهمش ريحه الملائكه. سبحان الله، هذا هو الخرا كي يتلاقى في الزيغو. اريد ان اعرف، اريد جواب. شو دليل؟ خبرينا. أني درت حواجبي بعدوا لي من الطريق لهن تحسجد عليكم. هاي ندخل برجلي، شتوني كيفاش كنت نشطح. الجمال، excusez-moi. Il y a toujours la promotion، oui ma chérie. انا اللي ما خليتهاش تنحيها، هي بغات تنحيها الصراحة لله. شوفوا شوفوا ريبيكا كي تعود تشطح، شوفوا شوفوا. يا الحنانة وجيبي لي زنانة، يا روحي روحي وما لقيتهاش الروحي. ايه ايه ايه. شوفوا شوفوا ريبيكا la taille. بزاف على مواليكم. Je suis trop trop trop. انا حاجة كتير واو. اي اي اي، اقسم بالله غير انا واحد احسن وحده في السوشيال ميديا تاع القلاوي تاع الجزائر كامل. سقسيو المغاربة، سقسيو التوانسة، احسن حاجة في الجزائر، في الدولة، في الشعب، في الاقتصاد، في التضاريس، احسن حاجة في الجزائر يقول لكم واش هي. هاي المغاربة اللي عندنا هنا في الصفحة، التوانسة احسن حاجة عندها الجزائر واش هي ريبيكا؟ اكتبوها لا نخر عليكم. انا احلى شيء نضحككم، نسبكم، نبكيكم، انا نجيب لكم غير الفرح والسعادة والهبال هذوك. Bonjour mes amours. تقولها نمي زومبي لاند. احسن حاجة ولدتها الجزائر هي انا. نهضر في العشريه، من العشريه السوداء والطلعي الفوق. والله حبيبتي الغالية، هذاك واش جابت تصير ريبيكا. وكي تفوت ريبيكا خلوها تفوت. عيد شجرة انا خير منها. كيفاش بيضتي سنيك؟ من بعد نحكي لك في ال privé يا اختي. لا حبيبتي ما نسحرش وما نحبش المشعوذات. C'est vrai ريبيكا la meilleure. حبيبي خطاني نعدين بابك بك بيه. في زوج. Je peux t'envoyer un cadeau من Alger, je donne pas mon adresse. Jamais. No way. لا أريد، لا يمكنني، لا أستطيع. الحب تاعك أجمل هدية حبيبتي، جاتني هاك في السماء. زوج حاجات ريبيكا وحمود بوعلم. لا أنا ومن بعد حمود بوعلم. ميرسي فايزة الحبيبة ديالي. إكرام، bonjour ma chérie d'amour، bonjour. أمل نصري officielle. سني تشوفوا استناو هذاك مع وقت تاعي ولاد وردية. شتو كي نكونوا نحبوهم راه الاولى رجال. ايوا وهذه نسيت روحي، excusez-moi، شغل ثانية غلط في دقيقة نسيت روحي. إنايا ma chérie، ça fait longtemps. نسيت روحي، حسيت روحي في الديسكو. ديسكو مغرب. Bon كي تكوني تعشقي وقلبك قلبي دق، قلبي حبو حنورة، ليه هو قلبه ليه ما دق ولا قال حبيت الفراشات. الطيور تزقزق. واه واه ها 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 هو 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 هو. ومن بعد تخافي روح عليك وتولي ها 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 ها. بعد سنتين من العشرة. أني نجري عند طالب باش يخطيني درك. تروح لك كاع l'envie، المشاعر bye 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 ciao kiss your mother ب l'anglais bye bye. نبغي نعيش صوليتال لا لا، يعني مليت من هذه الحالة. وكي يجي الليل فضاء يقول هو الله أحد. آي كرشي، آي راسي، آي رجلي، نهار كامل وانا ندير في الشغل. اي فخاضي، واي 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 واه. و surtout الا شتي هذيك الحية في ال slip دارت هاك بدات تتحرك. واه. في قلبك كاع يديروا هكاك. واي ارقد ارقد، تعيي تحزقي قدامه، تعيي تقولي وجعني راسي، تعيي كلشي هكاك ويطيح فوقك كي بو براك. هذا هو الحب، على الحب وأيامه. الحب الحقيقي اللي jamais نكره منه. أرجوكي excusez-moi on adore après le confinement الحب. Ça t'emmène partout. Tu peux même te payer un gigolo. Bien sûr. Ben pourquoi les amis se payent bien des putes, non? Il était trop bien mon couple. Aïe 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 aïe. غير هذو اللي ما يتكرهش منهم. شمن الراجل كون عندك billet تاع 500 اورو حطيه غير وين قلنا، حطيه غير وين قلنا. الا ما جبتيش الشهوة تاعك 3 fois اجي وبولي عليا. انا نشبه للبطريق كي ندير هاك. Y en a marre. إيناس 3 fois. وعلاش 3 fois؟ 150 150 150 اورو وتبقى 50 اورو هذيك pourboire. درت لها الحساب. واه. جا mais va bien، راه متكسل ليها مبرطح. واش ندير له؟ نقعد مقابلاتو؟ صاي اختي، قابلنا بطلنا اللي عطلنا. نا نطيب له، نحط له، نخليه يتفرج افلام تاع. نوريكم واش راه يتفرج، دوك تفهموا علاه جيت لعندكم هنايا، باش ما تقولوش هي سمحت في راجلها وجاي يدير live. وراسكم العزيز نوري لكم دوك. الى ما غلطكمش خراو عليا. جانا، je vais pas te montrer، je vais montrer ce que tu regardes. Laisse، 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 comme ça ils vont voir ce que tu regardes. Pourquoi؟ On m'a dit pourquoi t'es pas resté avec ton mari. J'aurais dit mon mari regarde ça، moi je comprends pas ce qu'ils disent. ها استمعوا، ها استمعوا. هذا هضري، الله ينعل امك. Pourquoi elle parle pas؟ Elle est habillée en blanc et elle efface son visage avec et son rouge à lèvres il bouge pas et ses vêtements ils salissent pas. Moi si je fais atchoum، ma robe elle devient noire. حالة يا خو. افلام تاعهم تاع الهند، لابسه كلشي في ال blanc وتمسح في وجهها. Je ferme cette porte. D'accord. ها افلام الهند خطيرين. دارتها تشم، دارت هكا، مسحت كاع وجهها وال rouge à lèvres بقى وال fond de teint ما طلص لها في الاخر في الجبة تاعها ما والو. انا كنت لا الروبه تاعي تولي bleue، تولي نيلي. المصائب يا اختي. ريبيكا مولات الدار، على بالي تموتوا مني، c'est pas grave، والفت. Bon، excusez-moi، une seconde. بطلنا. Regardez-moi les verres Gucci avec leur petite assiette هكا تحطي. Regardez تاع الحليب. Je suis trop belle. شوفوش بعد قيزية inspiration الحب. شوفوا هذو الطباسة باش ندير فيهم اللحم الحلو في رمضان، ندير فيها الكميات. شوفوا كيفاش دايرين. Inspiration masque. Sont trop beaux. خليه هنايا يا اختي. نتايا خليك هنا بمشا. شوفوا هذا تاع المشا تاع الطراشن، هذا هكا ديري طراشن وتحطيه. ربك la classe، خمسة في عينيكم. حس روحني عايشة في دبي. Voilà، اها ونرفد الطاسة. موتوا يا القحب بالغيرة. هذه جاتني من دبي. Je vais boire un café، tu veux un café؟ الدنيا راهي تقودت، عندي غير الهنودة. عبادين البقر راهم عايشين معايا في الدار. بكري كي كنت نحبو هذوك الحب نحبو لدرك خيتي. ويلي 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 ويلي. كما تلاحظين سيدتي. اني نضحك كل يوم، هي حاكمت لي خمسة في عينيكم. شوفوا الكيسان تاوعي، شوفوا la classe، شوفوا mes petits verres. موتوا يا القحاب بالقمطة، الله غالب عندي ما ندير لكم. شوفوا même les cuillères تاوعي، يا فرطوطو وين نحطو. هايا انزلي يا قهوة، انزلي يا قهوة. C'est bon. ونعملها هيك شوية سكرة، نص حبة سكر، نص هكا هو. شنوا ياي موش حل بعيد السكر يا نمي، وانايا طويلة بزاف، وانايا ونعلبوك الكلب. كلشي طاح، كلشي الدربة. واش شد زكوك عليا هذا كاع على جال نص حبة سكر، تقودت عليا الحالة. راهم الرموش. ها شوفوا كي نشرب القهوة تاعي وشابة شابة شابة، يقتلني بالضحك هذاك. الله تكبير، تقول راني ندير في الشربة. الله نزيد، درت نص حبة سكر راها ترهج. اختي خليني ما مقلاوي الريجيم ناكني انا، يا ما نضرب. ندير لكم العشاء، ديروا العشاء معايا ولا لا؟ لا فاروق، فاروق ارواح نسحقك. وفاروقة عندك la taille، عندي la taille خير نتاع عمك، تتمناي ترمتي يا مدام، عندي ترمة أسطورية. Sorry you know لن تكوني مثلي. مانيش راح ندير حاجة كبيرة. جبها شابة شتي، جاتني من وهران يما 21 أكتوبر. فاروق طلعتك معايا ما بغيتش تطلع. واش راح طيبي؟ كنت نحي العلك اللي في فمك ماشي خير. ما عنديش. طيب اليوم إلا بغيت تجي للدار اليوم تشوف ال four. ها ها كيما المرة اللي فاتت. تشق تشق اي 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 والله ما شريت الخبزة. طيب خويا ما عنديش الكوكا. نقول لكم الصراحة راني دايرة النم. راني دايرة النم في نعيمه وراجلها ونور وراجلها، جيبوا لي عطيوني، انا ما يخلينيش نخرج، وصح ما يخلينيش نخرج parce que انا شابه بزاف. ها شوفوا الرموش، شابه بزاف وخاف يخطفوني. مش كيما نتوما يا القحاب ضلوا الطورسو تو. راكم نخرج غير شويه. يا بنتي بيقول لك ابوكي ما تطلعيش في الاياله، كل العيون لما شافوكي بعثم وراكي الخياله، بعثم وراكي الخياله، بعثم وراكي الخياله. هبطيني على دين امك. لي شباب شباب الله غالب، c'est pas de ma faute. Faut arrêter d'être jalouse, hein. Vous me saoulez. مش كيما نتوما ضلوا تزنقوا يا اختي رجليكم ولاو 49 وما بغاوش يشوفوا فيكم. وليك مو ذنبي انا، مو ذنبي يا الله شو حلو. وانا ايه واش بيا ربك انت دوكا ما بغيتش تدخل في بلاصتك اخلايا، فقست لي عيني والو قعد كيما هاك. الضوء الساطع آت وأنا كل. يمات الرويال ريبيكا تعرفني في الرويال كنت تبرح عليا، انت تعرفني في الرويال، انت sûr كنت cavy تاعي، كنت الحلاب تاعي ياك ديال حوانتي. ميرسي نموت عليك لطيف. enfin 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 واحد عرف قيمتي بليك انا تعنيك. مش كيما نتوما ما تعنيك ما تعتمنيك ما تنيكو ما تخليو الناس ينيكو ما تخليو اللي نيكو. ولا غير قالها زعما تحسبوني راني نكذب، راني نقراها من راسي، ها نبانكليها لكم اخويتي، انا لا اكذب. ها موتي قهر يلي ما عندكش la taille. شباب كي نشرب القهوة تاعي شابه، شوفوا بالفرطوط وب les papillons. النحلة تقرص والبابيون يطير في الفضاء العالي. هما غير تاع هضره politique، حنا تاع حوا. Oh là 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 là. Mais c'est pas de ma faute hein, si je suis belle comme ça. يا الله كنا نحل الفلتر نكذب بواحد ما يقعد في ال live. سكتوا عليا. ريبيكا المهبولة نحبك، نضحكوا ونلعبوا، نقول لك حاجة، ضحكي ولعبي ومولاها ربي. والله تبقايش القمطة و stress وقلك وفلانة ودارت وهذيك راحت هاك، كل واحد يتناك. نضحكوا ونلعبوا، غدوة نموتوا، غدوة ها ها ماشي ها، parce que هكا ما يقدروش يدفنوك هاك، يدفنوك هاك غدوة ها. ما تضحكي ما تلعبي ما تشيشي ما تزيدي تضربي البيبا، ما ديري والو، تقعدي هاك يابسة مقجفة. ويأتي الحساب. أنا ما يحاسبونيش يا أختي، أنا تحاسبت كتير في حياتي يا أختي. قلعتولي ذنوبي. شو يعني ديال الحواء؟ يعني حاجات كتير قوي، يعني أشياء واو. لبناني سقساني قال لي وش هو معناتها الحواء، راح أفسر لك أشياء. ربك أحبك من الكويت، فديتك يا بعد قلبي أنت. الحواء فيه واحد الذوق كي يكون في عمرك 20 25 30 ابخي يروح لك الذوق هذاك، بصح مازالني نتفكره. الحوا هو واحد الحاجة تشكي وعدي. كيف بدي أفهمك؟ كيف شوف يا روح، ما فهمت ريبيكا شو يعني حبيبي؟ شوي شوي بالهداوة كده راح نتفاهم يا اخويا. الحوا هو يعني حاجة حوا مثل الهواء، الحوا هو شيء يعني بينأكل حلو ومر وحار وبيوجع، بس فيها حلاوة كده. الله الله، الحواء مثل لما تضرب فيا بتحسسني بالمسؤولية كده اهو. الحواء يعني ذهب القطار ودخل النفق وأكمل طريقه وخرج وعاود دخل ودار marche arrière وعاود دخل، ومن بعد تناكل الموتور ولا يدير طاك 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 طاك. شيء جميل قوي. الحيوانات، الحشرات، النباتات، اللقاح اسمه اللقاح، هو مليح للكورونا، مليح للبورونا، مليح للمخ، ينحي stress، يعني شيء كتير واو. بوسي الواو. مياو. يا يما العزيزة، كون نلقى واحدة مقودة أكثر مني نقتلها. الحواء مثل ما قالت الشاعرة الجاهلية هيفاء وهبي تاع المعلقات، بوسي الواوا ليك الواوا، بوسي الواوا ليك الواوا، خلي الواوا يصح. لما شفت الواوا شلته، نحيته من فمي، صار الواوا بح. بقربك خبيني، في حضنك دفيني. أح. اي اي اي، انا راجلي هكا ندير له، c'est pour ça ما قدرش يشوف واحده اخرى. مقهورين من ملكة الجمال رورو. شكلك بتحب اللقاحات البيضة والسمرة الكبير والصغير. آوي آوي يا أخويا، أنا بحب اللقاحات. يلزمني تلقيح 3 مرات إلى 4 مرات في الأسبوع، وكان جات عندي شغالة في الدار 5 مرات في اليوم. التعب يا أخي التعب. أنا نقرعج على الجيران. وكلنا نحب اللقاحات، الدنيا مبنية على اللقاح يا أخي. لو الورود لا تتلاقح بهذا، هذه يتلقح لك الورود، ما يكونش فيه ورود. لو يخلص اللقاح، اللقاح، النكاح، اللقاح، excusez-moi زلة لسان، ما يكونوش البشر. انا ما نزيدش اصلا، وكون ما زدتش انا كارثة. الاشجار تتلاقح، كل شيء يتلاقح، بصح نتوما كل شيء عندكم عيب. كون جيت نسب في نسا ونقول لك حجاب وقال الله قال رسول، كاع راكم تصفقوا لي. قال لك واحد تزوج مع وحده سلفيه ما تفهم والو، تزوجت، تعرف غير قال الله قال الرسول، كي تكمل قال الرسول قال الله ما تعرف والو. تزوج بها خيتنا واحد سلفي كما هو. في ليلة الدخلة بغى، قالت له لا يا خويا حرام حرام ما تمسنيش. لا يا مرا راكي مرتي حلالي لازم نديرو العملية، excusez-moi. قالت له لا لا حرام حرام. قال لها يا مرا حرام ندخل عليك حرام. شهرين وهي جابتها له حرام ما حرام. جا هدر مع مواليها حرام، باش يهضروا معاها قالت لهم حرام. كاع اللي يجيبوا لها تقول لهم حرام. جابوا لها امام هكا داهي، قال لها شوفي يا بنيتي، كل ما تنيكي مع راجلك الشغل قتلتي يهودي. قالت الراجلها تعال إلى هنا، تعال في أحضاني، ودخلت فيه طق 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 طق، أضرب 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 أضرب، أشهر أضرب أضرب، شهرين الراجل ولا هه. دخل الدار واحد العشية ميت، قالت له هاي هيا نقتل يهودي. قال له واش بيا ربك انت يا دوكا بغيتي فلسطين تدي الاستقلال تاعها على زبي والله. j'adore. اي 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 j'en ai marre. اني نخدم عليه وما ديروليش المشاكل يا اختي، انا بحبهم قوي قوي. الراجل نشف ولا هاك. يخ ماشي غير نشفتناك. اي اي اي. جانا ça va mon amour؟ خليه ملقح. Ça va؟ T'as dit quoi؟ Non, je parle avec mes followers. Non, j'ai attendu un autre truc aussi. Non. T'as mal entendu, mon amour. Oui, mais c'est pas mal. Voilà, t'as mal entendu. Fais-moi un bisou. Fais un bisou à maman. À maman? Oui. On va jouer à un jeu ce soir. Je suis ta maman. Fais un bisou. Mouah, oui, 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 allez. موت القهر يا القحاب. البايرات excusez-moi, c'est pas de ma faute راكم بايرات، شكيو ربي هو اللي كتب لكم تبورو. Pourquoi t'as enlevé la fenêtre؟ جمالك جمال. Chante-moi une chanson pour la beauté de la femme et en pakistanais. Please جانم. شعر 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 شعر. Vas-y شعر لي. Vas-y, dis-moi quelque chose. C'est pas شعر. Comme تعرف والو, tu sais juste manger et dormir. جانم, dis-moi que je suis belle à côté de, s'il te plaît. أروح قهر لي بعض. هاي. جانم. لا تستطيع، لا أريد، لا يمكنني، لا أستطيع. ها مربي دور الكاميرا ديالي هكا كل بقرة يا ملحس لي وجهي. J'adore. Viens ici. Dis-moi quelque chose de beau, magnifique, fantastique. Excusez-moi, I cannot لا أستطيع. Dis-leur comment je suis belle, comment je suis une vraie femme de foyer, comment je suis intelligente. La technologie. La technologie, الفرشيطة. Aïe, aïe, aïe. Ça va, t'as pas mal? Ça va. Elle n'a pas fait bien pour soi. C'est vrai. Tu veux que je le refasse? Non. أنا ممرضة. أنا ندير له ال pansement. أنا كلبة. أنا الشياتة. نطيب له، نحط له، نفرش له. En plus, dis-leur que je t'ai lavé à la salle de bain. C'est moi qui te lave. Bah quoi, une femme lave son mari عيب؟ الشومية. ندير كل شيء. رخيصة وماشي ساويه، الحمد لله يا ربي. Ouais, je fais tout. Tu veux manger quoi, mon amour? رخيصة كي كنت قدامه. النعم تاع quoi؟ الله يستر. الشياتة، oui، انا كلبة رخيصة وماشي ساوية. J'adore والله. Quoi? J'ai dit, moi, je suis une vraie femme de foyer. C'est vrai, Janam. Dis la vérité, Choumé. Diva. Diva? Oui, je suis une diva. Merci, mon amour. بوتو يلا. Je suis une diva, Jana. Dis-moi quelque chose de bien. Ouah. Avec la verre, avec. Je suis une diva, je suis quoi encore? Dis-moi انتي رخيصة وماشي ساوية. Ça veut dire quoi? Dis-moi ça, je vais t'aimer encore plus. Dis-moi انتي رخيصة أنت رخيصة وماشي ساوية. ماشي سوية. واه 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 واه، من فمك خرجت كي العسل. ويلي. Oh, ça veut dire انا رخيصة، moi je vaux rien. Moi je suis cheap. وماشي ساوية. Je suis contente. Tu veux manger quoi? Wallah, je fais tout ce soir. الأخر قالت لك سحراته. باش نسحر. L'autre, elle a dit, je t'ai fait sihr. Dis-leur comment je t'ai fait sihr, Jana. Avec la beauté, sihr avec la manger, avec la propreté. وعلى تفتحوا فينا. Jana, si je te fais sihr, tu acceptes? قرعته. Ah, tu acceptes ou pas? أو سكت ضربها بالطم. القلا نعاودو نبعثو الدياشل. La bonne adresse. Ça va aujourd'hui, mieux qu'hier et mieux qu'avant-hier. Oui. نحبك مليار ريبيكا، ميرسي. أنيس ولد الدوار. كي أنيس ولد الدوار رخيص وماشي ساوي. Ça veut dire quelque chose. Il est comme moi. حشيشة طالبة معيشة. C'est une personne. Oui. نتوما غير تشوفوا راجل يحب مرتو، si vous voyez un homme il aime sa femme, elle lui a fait sihr. Si une femme elle est bien, elle a fait sihr à son mari. Oui, j'ai fait sihr. Wallahi, j'ai fait sihr. Je vais te montrer comment j'ai fait sihr. Comme ça, ma chérie. La maison, c'est comme ça, ma chérie. Je prépare bien à manger, ma chérie. Je prépare bien à manger partout, hein, dans tous les terrains. Tout ce qu'il mange, il est content. Elle occupe de tout. Bien. Voilà. Dis-leur que tu m'aimes. Dis-leur. J'aime ma femme. قولها لهم ربك ويلي جانا ما تحشمنيش. Dis leur ma femme, she's beautiful, diva, classe. Comme ça, je te fais à manger ce soir. Sinon, wallah, tu vas pas manger. Il va pas manger. Aïe, aïe, aïe. ولا انت كي ما عرفتيش ما لقيتيش شكون اللي يحبك، هاكي نايكا روحك بدلي البالغين كي لابستها ريحتها وصلتني حتى لهنا. Les ballerines ولاو à la mode. Les positions اسكتي يا اختي. ندير الجمباز كوب سيزون. شحال غتقتلي من يهودي؟ والله ما نقتل يهودي، احسبي هكا كان جوغ عملية. تبارك الرحمن. ما كيش تشوفيها الهبره باش هو يطلع opération، باش انا نطلع يطرطق l'opération. اللهم ما نقتلوش ليهود، خليه يتكاثروا باش نقتلو. لا لا يا اختي، شوفي ما تلعبليش بوليد وردية تاعي، لا. محبوزيان، انا نحب نضحك نقول لكم الصراحة. La gandoura هادي جاتني من Oran، شريتها لي la maman du 21 octobre. La gandoura نشبه لكليوباترا ملكة جمال حبيبتي الغالية زمان. أنا c'est moi ملكة جمال العرب والقبائل. أنا من قروخو درتو لي الأعصاب، درتو لي مرض أعصاب يا أختي. اهدى يلا أنا معكم، خلص ما عاد في. اسم الله اسم الله عليكم. شوفوا دوك نوض ننظف شوية برك، نحي الغبرة هادي، كل كاوكاو هذا ياكل pistache ويجي يطيش لي فوق الطابله. نروح كي نحط ندير العشاء نجيبكم معايا. اكس.